انبسطت يا ابن العياش؟ قتلته بدك تمشي بجنازته؟ اخر عنه هيك. انا يا ابو دياب؟ ايه انت، اخر عنه. لا يا ابو دياب، يشهد ربي علي ورحمة ابي وامي تحت تراب اني ما دارتك يا ابو قاعود. والله واللي اسمه الله، اذا ابو قاعود بصير له شيء لا امشي بجنازتك قبل جنازته. يا رجال يا رجال، انا سمعت صوت قواص طلع من البستان لما وقع ابو قاعود. وانا كمان سمعت صوت قواص، معناتها في حدا قوص عليه. لا اله الا الله. السلام عليكم يا سيادنا. وعليكم السلام ورحمة الله. بس بلا ما نقولية، مين بيناتكم ابو ادهم؟ انا ابو ادهم، شرف. طيب في اثنين كانوا هنيك، في واحد بيناتهم معه طبنجة، امنوني اني اقول لك امانة. احكي يا عمي. لا انا خليها مع جنب احسن. احكي يا عمي. ايه بنحكي. بيقولوا لك انه اللي بدك اياه صار، وفي هيك مطرح انتم متفقين عليه، بس مشان هيك البيض. مين هدول اللي عم تحكي عنهم؟ انت مين؟ انا صاحب هذا البستان، انا مارق من هنيك، قالوا لي انه قول لابو ادهم هنيك، وهي شحني عم بقول لك اياهم، الله وكيلك انا ما بعرفهم. قتلته؟ والله لاذبحك واشرب من دمك، تركوني عليه! ابو دياب تركوني عليه! هذا فهد العياش ابو ادهم. اطس منك ومنه. لا تكبر بالحكي عم لك ها. هدول بيت حماي، واللي بيأذيهم بيأذيني. لك يا رجال، وين النخوة؟ وين الشهامة؟ لك عقيدكم وقع. شام محمد، روقوا يا جماعة واهدوا. وجه عليك رب العالمين.